السلام عليكم مشاهدينا الكرام. اليوم إن شاء الله في فيديو جديد سنتكلم عن الادجكتيف pronouns، والتي تعني صفات الملكية في اللغة الإنجليزية. ومثل ما شاهدتم في الفيديو السابق تكلمنا عن البيرسونال pronouns، والتي تعني الضمائر الشخصية. ومن لم يشاهد منكم الفيديو إن شاء الله ستجدون الرابط في صندوق الوصف. والآن سنقوم بشرح الضمائر الشخصية مع صفات الملكية. لنتابع. لدينا I، والتي تعني أنا، تقابلها my، وسنقوم بشرحها لكي نفهمها أكثر ما التي تعنيه my هذه. لدينا we، والتي تعني نحن، تقابلها our. لدينا you، التي تعني أنت، فيما يقابلها your. لدينا they، ويقابلها their. لدينا هنا he، والتي تعني هو، يقابلها his. لدينا she، التي تعني هي، يقابلها her. ولدينا it، والتي مثل ما قلنا تطلق على غير العاقل والجماد وغيره، وتقابلها its. إن شاء الله سنضع كل واحدة من هذه في جملة مفيدة ستمكنكم إن شاء الله من فهمها أكثر وأكثر. تابعوا معي. هناك من منكم يقول: ما تعنيه هذه صفات الملكية؟ ما تعنيه صفات الملكية؟ الآن سأقوم بشرحها باللغة العربية بطريقة جد بسيطة. تابعوا معي. صفات الملكية نستخدمها عندما نريد التكلم عن أمور تخصنا شخصيا، ونقول مثلا هذا كتابي، أو هذا منزلي، أو هذه سيارتي. وسنقوم الآن بشرحها أو بإعطاء أمثلة باللغة الإنجليزية للتوضيح أكثر وأكثر والتمرن عليها باللغة الإنجليزية. مثل ما شاهدتم في الفيديو السابق قلت I have a book، لدي كتاب. وبهذا المثال إن شاء الله سنقوم بدرسنا بخصوص adjective pronouns. هذه هي الأمثلة. لدينا This is my book. This is my book. هذا كتابي. This is our book. هذا كتابنا. وهنا لدي ملاحظة فقط: عندما تكون هنا our ليس بالضرورة أنه بعدها جمع. لا نقول مثلا our books. مثلا عندي كتاب واحد نقول our book. في حال ما إذا عندنا كتابين نقول books. مثل ما تعلمون أن اللغة الإنجليزية وباقي اللغات على غير العربية الجمع يبدأ من اثنين وفوق، نقول books نضيف الأس. أما في هذه الحالة نقول our book، هذا كتابنا. لدينا this is your book. هذا كتابك. ومثل ما شاهدتم في الفيديو السابق your لديها عدة معاني. يمكن أنت، أنت، أنتما، أنتم، وأنتن حسب الذي نخاطبه. مثلا إذا كان واحد نقول this is your book. لدينا واحد فقط مذكر. This is your book. هذا كتابك. لدينا اثنان نقول نفس الشيء. This is your book. هذا كتابكما. اثنان. في الجمع كتابكم، أنتم، كتابكم، أو كتابكن. الكتاب يخصكن. هذه هي. This is their book. كتابهم. ومثل ما أيضا إذا لاحظتم في الفيديو السابق قلنا فيها نقول المثنى كتابهما أو هما، هم وهن. their تعني
هما هم وهن. هذا كتابهما. يمكن أن تصلح هكذا. هذا كتابهم. هم كتابهم. وهذا يمكن أن تصلح أيضا كتابهن. هذا كتابهن يخصهن. هذه هي. وإن شاء الله أكون قد أفدتكم في بهذا الخصوص. الآن لدينا تكملة الفيديو. مثلا لدينا في هو وهي وأيضا it التي تطلق على الجماد. لدينا هذا كتابه. كتابه هو. هذا this is his book. هذا كتابه. يرجع له. كتابه ها. This is her book. هذا كتابها. هذا كتابها يرجع لها. وهنا this is its house. هنا غيرنا المثال. مثلا كان book وأصبح house. This is its house. هذا منزله. مثلا نتكلم أكرمكم الله عن كلب أو قط. نقول this is its house. Except we have a book talking about a cat or dogs or cats or dogs. هنا يعني إلا إذا كان عندنا هنا كتاب يتكلم عن القطط أو الكلاب أكرمكم الله، نقول مثلا هنا this book talking about dogs. هذا الكتاب يتكلم عن الكلاب أو يتكلم عن القطط. في هذه الحالة لهذا غيرنا هنا المثال. This is its house. لأن القطط والكلاب لا تمتلك كتبا، بل هناك كتب تتكلم عنها. فهذا بكل بساطة، يعني لكي لا نصعب الأمور على بعضنا. هذه هي. يعني لا نقول لديه كتاب، لأنه هو الكتب تتكلم عنها. هذه هي ببساطة. وهناك إذا لاحظتم ففي جميع ما تكلمنا عنه your book كتابك، كتابي، الياء في الأخير في اللغة العربية مثل ما لدينا. هذا كتابي، ياء في الأخير. كتابك، كتابك، كتابكما، كتابكم، كتابهن، كتابي. هذه هي. يعني يجب أخذها. يعني هي لا نتكلم دائما نأخذ كلها بالعربية. هذه هي. This is his book. His book. كتابه، كتابها. أو this is its house. منزله. والآن سنبدأ بالأمثلة لفهم أكثر للموضوع. والآن سنبدأ بأول adjective pronoun والذي هو my. My best series are Prison Break and 24 hours. My best series أو مسلسلاتي المفضلة هي Prison Break and 24 hours. وهذا أمثلة عن عديد الأفلام أو عديد المسلسلات. My favorite sport is tennis. My favorite sport is tennis. رياضتي المفضلة هي التنس. مع الادجكتيف pronoun الثاني أو الصفة الثانية our national team is the champion of Africa. منتخبنا الوطني هو بطل إفريقيا. وهنا تيم تعني منتخب. وعندما نضيف هنا our هي منتخبنا. Our national team is the champion of Africa. منتخبنا هي النا في الأخير. our هذا هو تقريبا أو هذا هو عملها لكي لا يكون هناك لبس. Our national team is the champion of Africa. منتخبنا الوطني هو بطل إفريقيا. Our players are the best in Africa. لاعبونا. Our players تعني لاعبون. والمد الذي لاعبونا. Our players are the best
in Africa. لاعبون هم الأفضل في إفريقيا. هم الأفضل في إفريقيا. هذه هي الأمثلة عن our وطريقة استعمالها. أما your أو you، هذه هنا you، هنا you تصبح your. Your dreams must be true. Your dreams must be true, not just in your mind. Your dreams must be true. أحلامك عليها أن تتحقق لا محالة. أحلامك عليها أن تتحقق أو عليك بتحقيقها، العمل على تحقيقها. لا تجعلها فقط في ذهنك. Not just in your mind. Not just in your mind. ليست فقط في رأسك. عليك أن تحقق أحلامك وتعمل على تحقيقها. هذا هو المعنى. Your dreams must be true, not just in your mind. Your parents are all in the world. Your parents are all in the world. والديك، ومثل ما تعلمون you تعني نخاطب بها أنت، أنت، أنتما، أنتم وأنتن، مثل ما سبق الذكر. Your parents والداك، والديك، والداكما، والداكم. Your parents are all in the world. والديكم هم الكل في الكل في العالم. هذه هي الأمثلة عن your. الآن مع their. Their adjective pronoun their. Their house is big one. Their house is big one. منزلهما، منزلهم أو منزلهن is big one كبير. منزلهما كبير أو منزلهم كبير أو منزلهن كبير، لها نفس المعنى. هذه هي their house is big one. Their life is happy, thanks God. Their life is happy, thanks God. حياتهما سعيدة، الحمد لله. حياتهم سعيدة والحمد لله. حياتهن سعيدة والحمد لله. وهنا أريد التنويه فقط لأمر ما. هنا life هنا جاءت مفردة. هناك من يقول لماذا لا ندعها أو لا نقوم بكتابتها مثل هنا. شاهدوا معي lives، لأن جمع حياة هو جمع life هو lives. يقول لماذا لا نكتبها. فهنا نحن لا نتكلم عن حياة مثلا شخصين متفرقين. نحن نتكلم عن شخصين معا، يعني مثل لنقول زوجين. Their life is happy. حياتهما سعيدة الحمد لله. لنقول نحن نتكلم عن عائلة، حياتهم سعيدة. حياتهم يعني لديهم حياة واحدة، يعني يعيشونها حياة واحدة يعيشونها. حياتهم سعيدة معناها يعيشون حياة سعيدة، هذا هو المعنى الحمد لله. وفي المؤنث حياتهن، مثلا لدينا هنا صديقتين، لنقول على سبيل المثال صديقتين، حياتهن سعيدة والحمد لله، يعيشن حياتهن بسعادة لأن لديهم حياة واحدة يشتركونها في السعادة. حياتهن سعيدة. لا نقول lives بل نقول their life. هذه هي، وإن شاء الله يكون يعني قد فهمتم هذا المثال. Their life is happy, thanks God. حياتهم سعيدة الحمد لله. والآن لدينا البيرسونال أو الادجكتيف pronoun his. His thinking way is different. طريقته في التفكير مختلفة. هذه الطريقة way is a way. He has a different way. طريقته هنا his thinking way is different. طريقته في التفكير مختلفة. His teaching way is different. طريقته في التدريس
مختلفة. His teaching way is different. طريقته في التدريس مختلفة، ولكل طريقته في التدريس، مثلما لكل منا طريقته في التخمين أو في التفكير بكل سهولة. المثال ما قبل الأخير والذي هنا يعني المؤنث her. Her style is not the same with the others. Her style is not the same. يعني أسلوبها في اللبس أو اللباس، أسلوبها في اللباس وأسلوبها في الحياة ليس مثل الباقين أو غير، طريقتها غير أو مختلفة، نقول مختلفة هنا في المعنى مختلفة لكن بطريقة أخرى قلناها. Her style is not the same with the others. Her style is not the same with the others. أسلوبها مختلف سواء في الحياة أو في طريقة تعاملها، هذا هو المعنى. Her parents love her. Her parents love her. والداها يحبانها. والداها يحبانها. وهناك من يقول لماذا لم نقل loves. Her parents loves. لماذا لم نضيف الأس هنا؟ لأنه بكل بساطة لدينا parents، هنا الوالدان، لدينا الوالدان أو الوالدين، الوالدين يحبانها. فلو قلنا مثلا her father، هنا لو قلنا her father والدها loves تصبح يحبها. لو قلنا والدتها her mother لقلنا loves her. لكن هنا قلنا her parents الجمع، فآليا تنزع الأس. her parents love her. وإن شاء الله سنقوم أو سأشرح الفرق بين متى نضع الأس ومتى لا نضعها في دروس قادمة إن شاء الله. وهذا هو her parents love her، والديها يحبانها. ولدينا الآن آخر adjective pronouns، آخر صفة، ولدينا هنا its، والتي مثل ما قلنا تطلق على غير العاقل والحيوانات والجماد. لدينا هنا its eyes are green. its eyes are green. عيناه خضراوتان. مثلا عندما نرى قط عيناه خضراوتان. عيناه خضراوتان. its eyes are green. أمل أن يكون هذا المثال واضح لأنه بسيط بصراحة. its eyes are green. عيناه هنا عيناه عيناه its eyes. لدينا هنا its sound is different of the other animals. Its sound is different of the other animals. صوته مختلف عن باقي الحيوانات، سواء صوته مثلا كطبيعة صوت أو صوته في تلك اللحظة. فمثلا عندما لنقول أسد بطبيعة الحال صوته يختلف عن صوت حيوان آخر، مثلا الفيل، صوت الأسد يختلف عن صوت الفيل. ولكن هناك حالات ما نقول أن صوته يختلف عن باقي الحيوانات من نفس صنفه ربما. فمثلا عندما يكون عندنا أسد مثلا مريض نقول its sound is different of the other animals. معناها صوته مختلف عن باقي الحيوانات من نفس صنفه. معناها عندما يكون مثلا مريض فلا نجد تلك مثلا ذلك الزئير، وهذا هو المعنى هنا. its sound is different. يمكن أن تعطي معنيين: معنى الصنف أنه مثلا هو أسد وبطبيعة الحال يكون صوته مختلف عن الفيل، أو معنى آخر أن صوته مختلف لأنه مريض ومن نفس صوت أو من نفس صنفه. وهنا ينتهي فيديو نهار اليوم إن شاء الله. ومثل ما قلت إن شاء الله ينال هذا الفيديو إعجابكم وتستفيدون أكثر وأكثر. ولا تنسوا التعليق على ما لم تفهموا، أي نقطة يعني لم تفهموها يمكن أن تعلقوا بها وإن شاء الله سأجيبكم.
وأشرحها فيها تعليقات، أو سأقوم ولم لا بفيديو جديد بشرح يمكن أن يفيدكم أكثر وأكثر. هذه هي، وإن شاء الله مثل ما قلت، ينال هذا الفيديو إعجابكم. والسلام عليكم مشاهدينا الكرام.